Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. عاود وليت لكم اليوم une nouvelle vidéo. ها فيديو هذه راح تكون شويه سبيسيال باسكو سي لا بروميير فوا ندير لكم اون فيديو على لي غوسيت اللي تقدروا ديروهم في الدار. دونك في هاد لا فيديو راح نهضر لكم ونوري لكم كيفاش انا جو برون سوان دو مي زونغل. دونك واش ندير باش تفرتيا ما يتكسروش ما يطوالو رابيدمون ou en même temps pour les hydrater ou pour les protéger باش ما ينشفولكمش surtout في l'hiver etc. Donc je vais commencer par la première recette. La première recette هادية واش راني رايحه ندير، راح نحكم اون كويير تاع الملح. فوالا الملح نورمال، الملح نحطها في هاد لو ريسيبيون. هاد الملح هذا واش راني رايحه نديرو، راح نشمخو. بون ديجا هاد لو ريسيبيون راه مشمخ، نشمخو بشويه ما، شغل قسمه برك يتشمخ شويه، اون بيتيت كونتيتي برك، ماشي حتى يولي يعوم في الماء. دونك نخلط هكا شويه، ومن بعد واش نزيد اون كونتيتي هكا تاع ابري اون كويير تاع لارجيل اللي وريته لكم لا دانيير فوا، كو يكون اون بودر ولا اون هكا بريباري ما يهمش. دونك وفيرسي هذاك لارجيل هذاك لداخل. بون بريف، ومن بعد نخلط شويه قبل ما نزيد لويل دوليف. دونك لارجيل وعلاش نديروه في هاد لا ريسيت، باسكو لارجيل فيه بزاف لي زيليمون هذوك نوتريتيف كيما لي فيتامين اكسيتيرا، سي بور سا يديروه ميم في لو فيزاج. هذوك لي زيليمون نوتريتيف هذوك ملح لي زونغل. والملح واش يدير، الملح يبيض لي زونغل، دونك يعاونهم باش يزيدوا يبيضوا. والماء سي جوست باش هذاك الملح دونك يدوب لداخل. دوكا اون فوا هادوما يكونوا بيان ميلونجي، نزيد لويل دوليف تاني لا كونتيتي ما تهمش، نزيد جوست شويه قيس هكاك 2 كويير ولا. والويل دوليف تاني وعلاش بور هيدراتي لي زونغل، باسكو علاه لارجيل يقدر ينشف شويه لي زونغل باسكو هو جاي ناشف، اي دونك نزيد لويل دوليف باش لي زونغل ما ينشفوش. دونك جو ميلونج بيان كوم هاد الزيت ما تقدرش دونك ما تقدرش تذوب في الماء، ما تقدروش دونك يكون عندكم ان ميلونج فريمون هوموجين. ما تسناوش يكون عندكم ان ميلونج هوموجين باسكو كاين الزيت لداخل والماء. دونك اون فوا نخلط دونك قد ما نقدر ماغري كو ماشي كلش راهو انتغري لداخل. ومن بعد جو ترومب مي زونغل لداخل هكذا، جو ترومب ونمشي هكا بوندون كيلكو مينوت. دونك اون فوا تكونوا سي بون حطيتو لي زونغل تاعكم لداخل وتكونوا حطيتوهم دونك بوندون كيلكو مينوت، ومن بعد تنحوا لي زونغل تاعكم. دو بريفيرونس ديروها قبل ما ترقدوا، ومن بعد كي تنوضوا الصباح فو غانسي، وسينون ديروها بوندون لا جورني، دخلوها كيلكو زور هكاك ولا كيلكو مينوت بون كيما تحبوا، ومن بعد ثاني تفو غانسي. دونك فوالا كيما تحبوا. دو بريفيرونس ديروا هاد الحاجه هذه اون فوا توت لي 2 سيمين باسكو pour éviter ما تعيوش بزاف لي زونغل تاعكم وباش تاني ما ينشفوش على جال لارجيل. لا دوزيام ريسيت دوكا راح نهضر لكم عليها، سي اون ريسيت اللي تعرفوها كامل جو بونس. دونك لا ريسيت هذه راح نوتيليزي فيها سولمون 2 انغريديون اللي هما لو سيترون اي لويل دوليف. وعلاش؟ باسكو لو سيترون يبيض لي زونغل كيما على بالنا كامل، لويل دوليف يدغات او ميم طون. هاد لا ريسيت دونك تعاون باش لي زونغل تاعكم يكونوا دور وما يتكسروش. دونك كيكونوا راهم يطوالوا لكم ضفرتيكم باش يكملوا يطوالوا وما يحبسوش يتكسروا في النص، ديروا هاديه اون فوا بار سيمين ا 2 فوا، دونك با بلوس، ماشي حاجه اللي تقدروا ديروها كل يوم. دونك هنا نفرغ شويه زيت هكا شويه برك باسكو، ومن بعد نفرغ نعصر لو جو دو سيترون لداخل، نعصر فوالا. ومن بعد جو ميلونج تانيت شويه. بعد هنا واش راني رايحه ندير، راني رايحه دونك كوم يدي الاخرى ما نقدرش نخدم بها باسكو راني نفيلمي بها، نحط لونغل تاعي هكا لداخل. بعد ندير ان ماساج، شغل دي موفمون هكا تاع الماساج بور ماسي لونغل هذاك باش تدخلوا تقعدوا ديروا هكذا دونك بوندون كيلكو مينوت باش هكا او ميم طون
l'ongle تاعكم il absorbe très bien هذوك les deux ingrédients وباش يمدوا un résultat meilleur. sinon تقدروا دونك au lieu ما تزيدوش كامل l'huile d'olive تحكموا هكذا نص حبه قارص و vous frottez في les ongles تاعكم بها. دونك vous frottez normalement فوق les ongles. mais وشنو لو سيترون بزاف كي ديروه كل يوم تانيت ماشي مليح. دونك ديروه une fois par semaine maximum, pas plus. Donc c'est fini pour la recette اللي قلت لكم واش وعلاش ديروها. دوكا je vais passer à la troisième recette et la dernière. donc في la dernière recette هذه واش تحقوا. donc واش لازم ديروا. إلا عندكم par exemple un vernis je sais pas est-ce que راهو يبان لكم مليح mais bon. إلا عندكم زعما un vernis اللي ما تحقوش واش ديروا تحكموا لو vernis هذاك دفقوا كامل لو vernis اللي فيه ما تحطوا لو ديسولفون داخل. دونك تحطوا ان ديسولفون تفرغوا و ديروا هكا ومن بعد تعاودوا تفرغوا. دونك بور فيدي كامل لو ريست تاع لو vernis تاعكم اللي كاين لداخل. ومن بعد واش ديروا. دونك انا واش حطيت هنايا جو سي با وعلاش ما راهوش يدير الفوكس بريف. دونك حطيت هنا شويه لويل دوليف لداخل. دوكا واش راني رايحه نزيد دونك داخل واش راني رايحه نزيد نحلو كيما راكم تشوفوا ونكون قطعت ديجا حباتهم كيما راكم تشوفوا نقطعها دي بتي مورسو هكايا ومن بعدك نفرغ دونك لداخل نفرغ هكا لداخل. جبلر بها دي تاني كاين بزاف اللي يعرفوها. دونك نفرغ جو فيرس كامل لا كونتيتي تاع الثوم. دونك هادي وعلاش يديروها سي بوكو بلوس باش يطوالوا لي زونغل. دونك كي تحطوا هكا لداخل ومن بعدك تجبدوا دونك كي تحطوا هكايا الثوم هذا دونك لازم يكون فريمون صغير على كونتيتي. دونك تكملوا vous versez كامل لو تروك هذاك من الداخل ومن بعد تحكموا تخلطوا هكا شويه لداخل ومن بعد vous appliquez على لي زونغل تاعكم. دونك تحكموا vous appliquez على كامل لي زونغل تاعكم. سي فري كو يفوح شويه مي يعاون بزاف باش يطولوا تفارتي سورتو بور البنات اللي عندهم هذاك لو بروبليم تاع تفارتيهم ما يطوالوش. هذه دو بريفيرونس ديروها كل يوم قبل ما ترقدوا ديروا كي تنوضوا الصباح اغسلوا يديكم. دونك هذه وعلاش ديروها تاني كيما قلت لكم باسكو الثوم يعاون بور لا بوسي تاع لي زونغل. يعاون باش لي كوتيكول هذوك اللي كاينين تحت لي زونغل يعاونوا لي زونغل باش تعلهم لا بوسي تاعهم. وإلا تقعدوا ديروا هكا كل يوم لا بروميير سيمين ديجا راهو رايح يبدا يبان لو ريزولتا. دونك ان سكي كونسيرن les conseils اللي حنمدوهم لكم pour prendre soin de ses ongles. donc il faut pas la pose تاع les faux ongles fragilise les ongles. هذه حاجه باينه كي تقعدوا تحطوا les faux ongles دايما ماشي مليح les ongles تاعكم باسكو كيما قلت لكم يولوا fragile. en même temps donc واش لازم نديرو il faut لو ديسولفون لي تشرا. دونك لو فيرني مليح لي زونغل باسكو يعاونهم باش ييبسوا. ما كاش منها اللي يقول لكم لو فيرني بزاف ماشي مليح. نو مليح مي وشنو كي تنحوا لو فيرني تاعكم اشرو ان ديسولفون اللي ما فيهش لاسيتون كيما قلت لكم. دونك فيريفيو في لي زانغريديون تاع لو ديسولفون هذاك و اسوريفو كو ما فيهش لاسيتون باسكو لاسيتون هذاك هو اللي ينشف بزاف لي زونغل. دونك ان ديسولفون اللي ما فيهش لاسيتون ما يدير والو كونترير مليح. و واش لازم ديروا تاني باش كو لي زونغل تاعكم يريسبيريو حطوهم داخل الماء. طرومبي فو زونغل في الماء سخون ماشي بارد. وعلاش باش لي كوتيكول اللي هما هادوك اللي جايين تحت لي زونغل باش يتشمخوا وباش دونك يعاودوا كي يتشمخوا هكاك يعاونوا على لا ريسبيراسيون تاع لي زونغل تاعكم. et donc تاني il faut limer les ongles تاعكم. il faut utiliser une lime à ongles ما تكونش هذيك تاع لو ميتال باسكو هذيك ماشي مليحه. utiliser هذيك تاع لو كارطون. وإلا حبيتو ندير لكم d'autres فيديو على لا ليم à ongles وكيفاش تخيلوا لا ليم à ongles تاعكم وكيفاش vous limez les ongles تاعكم قولوا لي en commentaire.
دونك سي فيني بور لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله برك تكون عاونتكم ونفعتكم. الا حبيتو ندير لكم دي ريسيت هكا تاع الدار تاني، نزيد ندير لكم دي فيديو هكا، زيدوا قولوا لي تاني اون كومونتير. الا حبيتو نزيد ندير لكم دي فيديو على مي زونغل، زيدوا قولوا لي تاني اون كومونتير، وقولوا لي كامل واش عجبكم في الفيديو وواش ما عجبكمش. اي نيزيتي با كيما قلت لكم ا فوز ابوني باسكو سي غراتوي، وهكا باش يلحقكم كامل جديد. اي جو vous dis à la prochaine ان شاء الله البنات، باي باي.